اهلا بكم حبيباتي الغاليات في فيديو جديد، وان شاء الله تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. بالنسبة لفيديو اليوم راح ندير لكم set de table بطريقة سهلة او set de table تاع الحلفه. هنا نحن نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. عندي papier cuisson، rouleau تاع papier cuisson 5 متر عفوا او 10 متر. هنا باش تساعدك الخدمة ديري 5 متر وتكملي على 5 متر البقية. احنا نبدا ب5 متر نطبقهم كما تشاهدوا او نطووهم باش يساعدونا في الخدمة كما تشاهدوا. هنا بالنسبة ل set de table الحلفه غاليين بزاف وما رخصوش. حبيت نعطيكم هذه الفكرة طبقوها في المنزل، بامكان اي فتاة تصنع set de table الحلفه. هنا بعد ما طويتها كما تشاهدوا هكذا حتى نهاية ال rouleau. انا درت 5 متر جاتني set de table صغيرة. بامكانك انك تضاعفي الحجم او تضاعفي الكمية، ديري 10 متر تجيك set de table كبيرة. هنا من بعد ما طويتها رايحة نطويها كذلك على 3 بهذه الطريقة. طبعا بمناسبة تحضيرات لشهر رمضان. هنا راح نقصوهم على شكل أشرطة طويلة. راح نقصهم ونرجع لكم. هنا بعد ما قصيتهم كما تشاهدوا 3 أشرطة طويلة، رايحة نكمشهم ولا كمشهم كما راكم تشاهدوا الأشرطة كامل. نضغط عليهم بهذا الشكل. نضغط هنا، كملت كامل الأشرطة، ضغطت عليهم وكمشتهم. أنا بالنسبة لهذه العملية لازم يساعدك شخص، ونبداو نضفروا في الأشرطة. هنا ساعدني عماد ربي يحفظه، محمد عماد، وشافي لي وليدي إن شاء الله. كملوا كامل الأشرطة، نضفروهم. هنا لازم يشد معاك شخص ضروري هذه العملية. هنا بعد ما كملت الشريط كامل ضفرته، عندي ال pistolet نتاع السيليكون، حنلصق الاشرطة في بعضهم بعض باش ما تحليش الضفيره، ونبدا نلوي في الشريط على شكل حلزوني كما تشاهدوا، ونلصق باللصقه او بالسيليكون. حتى نكملوا كامل الشريط. كما تشاهدوا هنا السيليكون ضروري. نضغطو مليح، نكملو كامل الشريط. نحي الزيادات ونكمل كامل الشريط. هنا بعد ما كملتها تقريبا كما تشاهدوا، بامكانك انك تضاعفي الشريط، ديريه 10 امتار تجيك set de table كبيرة. بطريقة سهلة وبسيطة، وكذلك بمكون بسيط متوفر عندنا في المنزل او في المطبخ. sac de table صغيرة دير على الاقل 45، وكاينه ب60، وكاينه حتى ب75، وهنا غالية بزاف. والله غالب المعيشة صعبت وما قدرناش نوفروا الاشياء كامل. هنا جبت لكم sac de table تاع الحلفه بطريقة سهلة وبسيطة. هنا النهاية لازم تلصقيها مليح وتحكميها تشديها بايدك حتى ينشف السيليكون. كما تشاهدوا تحصلنا على sac de table روعه ما شاء الله، طريقه سهلة وبسيطة. كما قلت لكم بامكانك انك تضاعفي الشريط ديري 10 امتار. هنا ها هي النتيجة النهائية. حبيباتي نتمنى انكم استفدتوا. الى اللقاء في فيديو قادم باذن الله.